أهلا وسهلا فيكم بالحلقة الثانية من ورشة تصميم مطبخ على برنامج ال 3D Max. خليكم معنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم فيديو جديد. هذا الفيديو طبعا راح نقوم بتكملة ورشة العمل الخاصة بالمطبخ، باقي تفاصيل المطبخ، وراح نقوم بعمل الغرفات العلوية مع نقوم بإضافة المجلة في المطبخ. من غير ما نطول عليكم خلينا ننتقل لبرنامج ال 3D Max. طيب احنا آخر مرة طبعا وصلنا إن قمنا بعمل الدرفات السفلية، واليوم إن شاء الله بدنا نكمل الشكل اللي عنا. فإحنا أول إشي اليوم طبعا راح نقوم بإضافة مجلة، وهي طبعا راح تكون عبارة عن بلوك. راح نقوم بإضافة بلوك، وأيضا بدنا نقوم بعمل الدرفات العلوية للمطبخ. طيب خلينا أول إشي الآن نضيف المجلة. طبعا رابط أي بلوك أنا راح استعمله راح تلاقوه تحت في الديسكريبشن. الآن بمسك من الملف الخاص بالمجلة إلى داخل الملف العمل، نعمل ميرج فايل، بنسمي أي اسم، فلنفترض sync 1، نعمل apply، نعمل auto rename، بنضغط وين بدنا يكون مكان المغسلة. تمام. الآن بنظبط، نعمل من التوب فيو، نعمل F3، بنضبط بالضبط وين احنا بدنا تكون متواجدة المغسلة بهاي الطريقة. تمام. نعمل F3، نرفع الشكل، نعمل رايت كليك على الموف بحيث انه نكون ادق في وضع المغسلة. تمام. الآن راح أقوم برسم بوكس. توب فيو، بختار بوكس من الأوتو جريد، برسم بوكس بهاي الطريقة. طبعا ليش أنا رسمت بوكس؟ لأني أنا بحاجة إني أقوم بعمل فتحة عشان المغسلة أو عشان المجلة، فبنتحكم بقياسات الطول بالعرض بهاي الطريقة تقريبا. أيضا من الفرونت نعمل F3، بنزيد الهاي أو الارتفاع بهاي الطريقة، بننزل بحيث إنه يتقاطع معي مع الرخام. تمام. الآن بضغط على البوكس أو الريكتانجل، من الستاندرد نختار compound object، بنختار بروبيلين، بعدين start picking، بضغط على البوكس، وهيك قمنا بكل سهولة بعمل فتحة للرخام وللمجلة. الآن أنا بحاجة إني أقوم بعمل الدرفات العلوية. بكل بساطة بنتقل للريكتانجل، من الريكتانجل بختار طبعا السناب، توب فيو، بمسك من النقطة إلى النقطة، والآن ننتقل للبارامترز أو الموديفاير الخاصة بالريكتانجل، وإحنا بدنا تكون قياساتها أو العمق تبعها يكون 30. بنحرك من النقطة إلى النقطة بهاي الطريقة. بعدين من الموف بنحرك للأعلى 60. بعدين بنعمل اكسترود 2 سنتي، بنغير لونها. بعدين بنقوم برسم بوكس، من التوب فيو برسم البوكس بهاي الطريقة. بمسك الشكل اللي عندي من النقطة إلى أعلى نقطة بهاي الطريقة. بالنسبة لعرض البوكس راح يكون عندنا 30. بمسك البوكس إلى النقطة تماما. تمام.
الآن بالنسبة للارتفاع البوكس اللي عندنا، ارتفاع البوكس راح يكون 70. أيضا بالنسبة للركتانجل اللي في الأسفل راح نقوم بنسخه للأعلى من الشيفت إلى أعلى نقطة، نعمل أوكي بهاي الطريقة. تمام. بغير اللون. الآن من الفرونت بنقوم برسم الركتانجل أو الدرفات، فمن النقطة إلى النقطة بهاي الطريقة. بنتقل للموديفايرز. بالنسبة للموديفايرز راح نقوم بعمل 50 نفس ما عملنا بالدرفات السفلية، بحركها بهاي الطريقة. وأيضا بالنسبة للارتفاع، الارتفاع راح يكون أقل من 70، يعني 65 تقريبا. بنعمل كوبي من النقطة إلى النقطة، العدد 5. وأيضا نياهم انستنس. بضغط على أول وحدة، بنعمل رايت كليك كونفرت تو اس بي لاين بالكامل، نحولهم. بعدين بنعمل رايت كليك كونفرت تو اديتابل اس بي لاين. بمسك أول نقطة من النقاط، بحركهم مثل ما اتفقنا 0.3. نفس الشيء نعمل ناقص 0.003. النقاط العلوية كمان نفس الشيء 0.003. أيضا ناقص 0.003. العلوية كمان نفس الشيء، نعمل 0.003. أيضا ناقص 0.003. أيضا نفس الشيء، حدد 0.003. هون ناقص 0.03. حدد كمان من الجهة الثانية ناقص. آخر درفة كمان نفس الشيء 0.003. أيضا ناقص 0.003. أوكي. الآن بنقوم بعمل اكسترود. فبحدد على الشكل الأول، نعمل له اكسترود، نختار حرف الاي اكسترود. اوكي. نفس الشيء نعمل كوبي اكسترود، اضغط على الشكل، نعمل له بيست، كذلك الأمر بيست أيضا بيست. الآن بقوم بتغيير الألوان، نعمل أوكي. وهيك بكل بساطة بنكون عملنا الدرفات العلوية مع المغسلة بكل سهولة. إذا زي ما شفتوا قمنا بعمل الدرفات العلوية مع عمل فتحة المجلة وإضافة أيضا بلوك المجلة داخل البرنامج. الحلقة الجاية رح نقوم بتكملة باقي الرسمة علشان نبدأ بالماتيريال وأيضا الإضاءات علشان كمان نعمل الرندر. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب القناة. بنشوفكم إن شاء الله فيديو جديد. سلام.